هاي تو انت تفجعت الزبي، شبيك تفجعت؟ قال لي انا عيني تحلت، شبيك؟ لا لا، جوي باهي معاه صاحبي، جو. لا جوك باهي للزبي، هو ناك ستاتيني كما في بالي يحكي علي انا، بعد قلت الزبي، قلت impossible نحكي عليك، يحكي عليك انت يا الزبي. وانت زاد شبيك حقه قصيتوا له شعره؟ والله ليه bro، جابوا باهي، يقسم بالله جابوا باهي على الاخر. يا دي راه ولد ال culture نتاعك، راه ماركة break dance زاد، هو راه زبي كان مغروم بال break على الاخر، راه في بالك ولا؟ هذا جرافيتي. non non، يا زبي كان يفتح في ال break الكسترو يا ولدي. OK، في بالي جرافيتي. لا، كان يبرك قبل ما يغني صاحبي، كان يبرك بالضبط، وعنده déjà تصاور نتاع صاحبك شنايا؟ ستيلو مش نتاع break جمله. وخاطر طويل. هذا براكو كان b-boy. راه انا برجولية راه باش نقولها مش مخ خايب، باش العباد توصلها بالخايب كل. انا في بالي اللي كان هردوز، اللي نعرفه كل اللي كان هردوز وروك وكل، فهمت؟ على شعره طويل ويكحل. non non، كان هردوز، كان يمشي في دار شباب في المنزل، هردوز وضوافره طويل معناتها ما يكونش فيها مخ خايب، معناتها juste l'information. ما نعرفش عليه حاجة خايبه، باش نحكيو في حكاية سيبي. صحيح، non ما يكون فيها مخ خايب، معناتها ما تقول كان العباد فيها مخ خايب راه مش مني انا معناتها. انا راه كي نحب عبد نقطع له صرمه ما على باليش بيها، ما non نكسروا طفل زبور تحفور، مش من هيك زبور على انا ما نعرفوش، ما نحكيش على ممكن هو فرانكو كي يتيسوا في لغة من هيك، خاطر حسيته مرة الاخرى مهبط story مكرز على الاخر الكسر والزبي، فهمت؟ نعم نتاعنا حوماني ولا زبي، عنده موزيكا قديمة، راه صاحبي زبي الراجل يربي في التواليت وزبي ما كريتها، كنت معناها مش منعيك. حشاه، مانيش نعمل في réaction. مش منعيك. شبيه اسمع، شبيه فرانكو واحد واحلى منعيك. عنده مشكلة فرانكو. والله العظيم. مش نعمل في réaction، زبي كليب في التواليت تزب تتقنزع ولا ترى. ولا freestyle هاي. اسمع بالله سامحوني، فما شكون كلمني على المردوك، الصوت تاعها على نعاود نطلع الاولاد. مريقل.